زامي، مرحبا بكم في قناتكم قناة ازياف دي زد. ان شاء الله تكونوا غايه وانتم تشوفوا في الفيديو تاع اليوم اللي تعتبر الجزء الزاوج من الفيديو السابق الخاص بمشترياتي اللي شريتهم من السولد تاع الصيف 2021. نكملوا ديريكتومون بلا ما نطول عليكم لا فيديو، وكما قلت لكم هاد لا فيديو غادي تكون خاصه بالاحذيه ولا بلي شوسور. الحاجه كاين باش نتفاهموا، كاين بزاف زعما كاين انواع مختلفه. كاين غادي تلقوا احذيه تاع الشتاء ولا ما تنخلعوش، باسكو سي نورمال في لي سولد الواحد يبروفيتي يشري الحاجه اللي تكون رخيصه اي جينيرالمون سي صوالح تاع الشتاء. الوغ سون بلو طاردي نروح نشوفوا الارتيكل الاول اللي شريته، وهو من زارا. فوالا وهو عباره عن دي بوت. فوالا هاي كيما راكم تشوفوا ان شاء الله برك لا فيديو تبين لكم تري بيان لي ديتاي. فوالا هنا كيفاش داير. فوالا نحلو من الداخل نشوفوا. من الداخل جاي كيما هكا فيه اون سورت دو فورور، تسمى هذا كاع تلبسوه بلا دي شوسيت ولا بلا تقاشير ولا في الشتاء نورمال. وهنايا ما يدخلش الماء، ما يدخلش لا فلويد تيسو تاعه. بون هاد لي بوتين السعر تاعهم كانوا يديروا باش نهضروا توجور السعر تاعهم ما راهش باين شحال كان يدير. نورمالمون 6900 على حسب ما نشوف، كان يدير 690,000 وخلصته ب 390,000. فوالا ولا بوينتور توجور رقم 36. فوالا هذه كانت بالنسبه للحذاء الاول. نروح نشوفوا الحذاء الزاوج. دائما عباره عن احذيه تاع الشتاء، او هذه الخطره من عند بيرشكا. وهادو سي دي بوتيت غوداس. فوالا هما شوفوا كيفاش دايرين. نوري لكم تاني، نسي نوري لكم لي ديتاي. فوالا فيه هنا هكا اون شوسور فيها بلاتفورم. هذه السلسله هنا بصح زعما ما سا سيغ با غون شوز. فوالا يتحل لنا. وهنا فيه هاد الديتاي تاع الكوردونات تاع لي لاسي طالعين حتى للفوقه. الوغ كو ما زعما ما تخدموش بهم هادو سي جوست بور ما تقعدوش تحلوا شاك فوا وتبلعوا، ولا دايروهم غير على حساب الاخرى لا طاي تاع الرجل تاعكم تاع لو بيي. مي سينو تبقوا تحلوا بلا فيرموتور اكلير هذه هنايا. فوالا كيفاش جاي نوار تو سامبل. هاد لي غوداس انا نبغيهم بزاف، يساعدوني في الشتاء. وجينيرالمون تقدروا تقولوا ما نقلعهمش. كانوا عندي دوطخ غوداس كيما هكا نوار لا ميم شوز وكاع. زعما استغليتهم غايه. عندي واحد 5 ولا 6 وانا نلبس فيهم، استغليتهم غايه. دونك كي لقيت هادو اون سولد ما بغيتش نراطي لوكازيون، ميم سي راه ديجا عندي وحدين انوار شهو لا سامبل ما فيهمش كاع هادي. فوالا توجور في لا بوينتور 36. مي هادي 36 فور. انا جاتني كبيره. سي دي 36 مي كبيره، اون ديري 36 دمي ولا 37. مي معليش مع لي شوسيت وكاع في الشتاء هذيك هي. بالنسبه للسعر ها شحال كان يدير؟ كانوا يديروا 790,000 وخلصتهم انا ب 490. فوالا هذا ما عندي نوري لكم على هذا الحذاء. ان شاء الله يعجبكم. نروح نشوفوا دروك الحذاء الثالث. بصح هاد لا شوسور اللي غادي نوريها لكم ولا نكمل لكم غير لي السولد، بعد كنروحوا نروحوا اللي ما كانوش سولد. هذه ما شريتهاش من عند راك تشوفوا الكارطون راه كاع مكرفص. ما شريتهاش من عند لو سونتر كوميرسيال. سي دي اسكاربان. فوالا اسكاربان نوار سامبل تري كلاس. عندكم فيهم هاد اللي كيسموها لا سيميل روج، زعما لو بوتون.
Voilà, toujours la pointure 36. فوالا وسي دي دومي طالون ماشي دي طالون لي طوال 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 غير كيما راكم تشوفوا غير قلال هادو بور لو بري تاعهم كانوا نورمالمون 4500 وانا جو لي زي بيي خلصتهم 200000 دينار كانوا سولد اوسي كانت كاينه هاد لابير تاليه شريتها من عند هادوك من عند دوك الحونيت اللي يبيعوا لي شوسور جينيرالمون لي جو من لا شين ومن لا تركي كو عارفين هادوك كيسموهم رانيا شوز اي تو دونك هادو تلقوا عندهم هاد لي زيسكاربان وجينيرالمون هذه هي لا بيريود اللي يديروا فيها السولد حتى هما دونك قادر تلقوا دي فريمون دي بيبيت لا مارك تاعهم والله ما على بالي هادو شهمايلا المهم مارك تاع لاشين سموها ميليسا مودا ميليسا مودا دونك ميم لا بوات ماشي تاعها فوالا يعطوكم معاهم هادو اللي يبدلوا وكاو يخسروا لكم لي طانون ولا فوالا كان هذا بالنسبه لهاد لا شوسور كيما قلت لكم 200000 فوالا كيما انا بعدا شخصيا ماشي من جو ما نبغيش نلبس زعما سورتو في لا في تاع تو لي جور ما نلبسش لي طالون جو سوي بوكو بلوس هذيك لا في لي تاع جري كيما نقولوا نلبس بزاف لي باسكيت بزاف سنيكرز وكاع مي كيما يقول لك لكل مقام مقال دونك دي فوا دي اوكازيون ولا يكون عندك حاجه ولا دونك اوبليجي تلبسي دي طالون اي هادو سي لي زانديمودابل فوالا دروك نروحو نفوتو لي دو ديرنيير شوسور نورمالمون زوج طواله وهادو ما كانوش سولد فوالا غير باش نوري لكم هاد الاولى من عند ستراديفاروس فوالا سي دي باسكيت كيما قلت لكم انا نبغي لي سنيكرز نبغي لي باسكيت فوالا كيفاش دايره شوفوا لي كل اختها شحال شابين شحال صيفيين فوالا الداخل جاي فيها هذاك لو بلو هنا فيها جو روز فوالا كيما كتشوفوا سي دو ستراديفاروس فيها الغوز فيها السومون فيها الجون كاع لي كولور استيفال توجور لا بوانتور 36 كيما كتشوفوا فوالا هذه كيما قلت لكم ما كانوش سولد خلصتهم ب 390 فوالا خلصتهم ب 390 فوالا وهادو عندي زعما غير بور فو دير بلي سي فريمون دي شوسور كونفورطابل مريحين درجه ما كاش منها دايوغ بالك راكم عارفين هذا الموديل ابري كيفاش جاي داير جاي كيما لي اير فورس تاع نايك ولا نايكي كيما يقولوا المهم جاي كيما لي اير فورس عندي لي ميم نفسهم في الابيض ابيض كاع صافي ما فيهم والو وعالين شويه عليهم وعالين شويه عليهم هنا استغليتهم غايه كي نقول لكم استغليتهم غايه سي فريمون حررت لهم دراهمهم لبستهم بليزيور فوا غسلتهم شحال من خطره ما قالوش اي راسي ما خسروا ما لا كولور ما تبدلت لهم فاتوا في لا ماشين لافي شحال من خطره ما تقطعوا ما والو دونك سي فريمون مالغري يديروا شوف كيما كتشوفوا 3900 لو بري تاعهم ماشي عالي بالنسبه لدي باسكيت بصح لا كاليتي تاعهم الي او رونديفو دونك غادي كي تشروهم لا شريتو بلوتو لي ابري لي هاد لي باسكيت تاع ستراديفاروس ما غاديش تندموا عليهم انا جو تروف كو لا كاليتي تاعهم فريمون في المستوى فوالا كان هذه بالنسبه لهاد لي باسكيت نروح نشوف لا ديرنيير بير بلوتو لافون ديرنيير نوري لكم واحد الحاجه مع التالي هادو سي دي ساندال وكما كتشوفوا من عند بولنبير فوالا سي نعاله هادو تاني ما كانوش سولد هادو سي لا نوفيل كوليكسيون فوالا شوفوا ديجا غير لي كولور شحال يفتحوا النفس عندكم شوفوا عندكم نوري لكم لي ديتاي تاع لي ساندال شوفوا غير لي كولور شحال يفتحوا النفس فوالا سي دو بولنبير كيما كتشوفوا لا بوينتور 36 فوالا نروحو دروك نشوفوا لي ديتاي هاد لي ساندال كيما على بالكم راهم تري على مود تري على مود شوفوا هنا يجوا بالسكوتش فوالا فيها هاد لو ديتاي en noir فيها 4 كولور enfin saumon beige jaune violet et هنا هذاك لو بيتي ديتاي en bleu ciel لا سيميل تاعها كما كتشوفوا جايه تحسبوا كلاكيطه فوالا انا هاديني خايفه منها تزلج شويه زعما ما تقدوش تمشوا بها في الماء ولا سي جامي باسكو على بالنا بلي هاد لا ماتيير تزلج مي سينو كي تلبسوها تحسبوا راكم تمشوا بالحفا
فريمون دي غير كنتو تمشيو بالحفا، خفاف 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 و تري اليز تري كونفورطابل، زعما صاي كي تلبسيها باينه بلي الا كنتي تتمشي ديجا بالخف غادي تولي طيري، زعما ماشي فريمون تري اليز في لبستهم. عجبوني بزاف لي كولور، تقدروا تلبسوهم مع كلش، مع النوار مع الجون مع الروج، سا باس فريمون افيك تو. اون بليس هاد لي كولور كيما على بالكم، هاد لي سورتو هاد لو تريو تاع لي كولور هذا هنايا راهم تري على مود لهاد الصيف، ميم في الربيع او ميم في الشتاء بلوطا غادي يكونوا كاينين في الموسم تاع الخريف والشتاء. فوالا هذا ما كان، هذا ما عندي نقول لكم عليهم ابار كو خفاف بزاف، تري اليز تري كونفورطابل وشابين بزاف في اللبسه تاعهم، جونغ ميم في اللبسه تاعهم شابين بزاف. شا ولا كاين ان بوتي بيمول كيما كل حاجه، ما نقدروش نكونوا 100% الاخرى، السعر تاعهم شويه غالي pour ce que c'est. انا جو trouve que pour des sandales كيما هكا ça reste شويه غاليين، زعما ماشي قادر تلقوا بالك presque le même modèle ولا موان شير، مي انا عجبوني بوكو بلوس لي كولور وعجبتني الخفيه تاعها. جو كي لبستها قلت بون غادي تخلصي هاد لو بري بور لو كونفور، وعلى بالي بلي زعما غادي نحرر لها فريمون دراهمها. فوالا elle fait 4900 و سي 30 enfin c'est toujours كيما قلت لكم la pointure 36. فوالا كان هذا بالنسبه لا ساندال. جادور انا جو سوي ان امور بهاد لي ساندال، وعلى بالي بلي غادي كاع ما نقلعهمش هاد ليتي باسكو تيلمون تري اليز تري كونفورطابل. نروح نشوفوا حاجه تاليه، ما كانوا سولد، ما شريتهم من حانوت ما والو، شريتهم من طابله من مدينه جديده، دوك نوريها لكم. شفتهم مدينه جديده، لا ماشي مدينه جديده، جو سي با، المهم شريتهم من عند طابله، من عند واحد يبيع لي شوسور طابله، مي جي ادوري. هادو سي دي كلاكيطه كلاكيطه كيما نقولوا. فوالا شوف كيف دايرين هنا بالتيشو. فوالا هاهي لا توجور صاير لها بريسك غير كيما الاخرى. شوف هذيك دير 490، هذه دير 60000 واقيل، 60000 60 ولا 70 ماكسيموم 60000 جو بونس. فوالا سي بريسك لا ميم سيميل وكاع كيما الاخرى، خفيفه بزاف. واللي عجبتني فيها سي كو هنا ما تضرش كي تلبسوها، ما غاديش تنضروا، جايه تيشو دونك ما تخليلكمش. ميم هنا عندكم هاد لو ديتاي ماشي عاصي، ماشي داك البلاستيك اللي يدير لكم هذيك الشلفاطه ولا نو با دو تو. و تري تري جولي بورتيف بورتي بلوتو في لي بيي، تري تري جولي. كي تلبسوها فريمون تحسوا كليما راكم لابسين والو. مالوغوزمون هاد لي جينيرالمون هاد لي كلاكيت وكاع ما يبدوش من 36، يبدو من 37، هي لا بوانتور صغيره دونك جاتني شويه كبيره، مي نورمال كيما نقولوا لبسيها وجري رجليك نورمال ما فيها والو. فوالا هذا كان اخر حذاء، اخر شوسور من المشتريات تاع الاحذيه. نتمنى ان شاء الله تكون المجموعه تاع الاحذيه اللي وريتها لكم عجبتكم، وقولوا لي رايكم في التعليقات وسي. ولا باغ اكزومبل كاش وحده ولا راح تشري طابق لا ميم شوسور ولا تقول لي ثاني. فوالا كان هذا كلشي بالنسبه للفيديو تاع اليوم. نتمنى ان شاء الله تكون نالت اعجابكم. نتلاقوا في فيديو اخر ان شاء الله. نتمنى لهداك الوقت تهلاو في رواحكم بزاف بزاف وفي الناس اللي تبغوهم. سلام.